رسالة من لبناني الأصل إلى وزير التربية عباس الحلبي. أنا الأشقر. وزارة التربية كلكم حافظيني وبتعرفيني وحافظين شكلي على كتر ما نزلت لعنكم وخسرتوني ايامي. عم بحضر على MTV وعلى القناة الجديد والعالم كلها عم تحضر بلبنان، كل العالم عم تقول الدول العربية، والدول العربية عم تشوف، عم تقول قوي ايامي بلبنان، احترق لبنان. انا امبارح عم شوف بالشمال فوق المدارس الرسمية كلها فيها نازحين معباية، يعني ما في علم السنة. إيه. وببيروت فيها المدارس كلها فيها نازحين، ما في دراسة، واولاد المنطقة عم يحتجوا، والله اعلم شو بيصير بعدين. إيه، يعني العلم السنة انضرب بلبنان. انت يا وزير التربية عباس الحلبي بتعرف ليش، انت اللي بتعرف ليش. ليك رب العالمين انزل الصح والخطأ قدام كل العالم، دول العالم كلها، مشان ما حدا يحتج عند رب العالمين. انا مسلم ملتزم بدين الاسلام وحافظ قرآن كريم، مشان ما حدا يحتج لربنا يقول له لا. ما كل العالم بتعرف الصح والغلط، كله. 4 سنين انا عم اقدم امتحانات، ليك بدين الاسلام وبالانجيل وبالقران وبالانجيل. ليك القران في انجيل بقلبه بيقولوا إيه، من ظلم نفسا ظلم بلد باكمله. انت يا وزير التربية ظلمتني، خربت لي مستقبلي، منعتني اتعلم، انت منعتني اتعلم. انا معي دليل قانوني وبدي ابعته لروسيا، حيوصل لروسيا ولا استراليا. انت منعتني اتعلم. انا من انا الاول على دول العربية بالدراسة، الاول. انا كنت بالمدرسة اساسا ابتدائي، كنت جيب الاول على المدرسة كلها. بي طلعني من المدرسة، بي شحطني من ايدي من الصف، بيي الاستاذ لهلا بيتذكر. عجبته المسابقة ال math ولا اصعب من هيك هيدي السنة، بدها استاذ math ليحلها، استاذ math. والبلد منهار اقتصادا، وفي ناس ما معها تدرس، ما معها حتى استاذ تدرس. انا ما انتخبت، انا ما انتخبت حدا، انا العالم كلها بتعرف ما انتخبت. اجى قريبتي من استراليا المهندس علوش، اجى قدم نايب من معه جنسية استراليه، قلت له بعتذر منك ما فيني انتخبك، ما حانتخبك بوجهه، هو بيعرفني. هيدي مسابقة هيدي مسابقة ال math، هيدي مسابقة ال math قدام العالم كلها تشوف، بدها استاذ math ليحلها. انا اخذت هيدي المسابقة ل10 اساتذة math بعرفهم، وبعرفهم منيح منيح كتير، يعني بدها استاذ math اختصاص ليحلها. شوفوا والله الصعوبة. هيدي ال partie بدك تحلها بعدين لتحل السؤال. هيدي هي مسابقة ال math. هيدا ال geometry ولا أصعب من هيك. ال geometry الله يصعب عليك أيامك يا وزير التربية، الله يحرمك أيامك يا رب، الله يضيق عليك حياتك ويصعب عليك يا رب. ها، كل صلاة أنا عم صليها عم بدعي عليك يا وزير التربية. أنا ما عاد عندي خوف إلا من الله رب العالمين اللي خلاني، لأني ماشي على صح، لأني أنا على حق، على حق. بكل صلاة عم صليها عم بدعي على مجلس وزراء بلبنان، وعلنا علنا عم بتعلم. بتعرفوا لو تفكروا أنا شو كنت عم فكر؟ إنه عم بتعلم وممكن أعمل هندسة، وإذا الله طعمني بدي أعمل دكتور، إذا الله طعمني. إيه، وأنت يا وزير التربية عم تمنعني أتعلم، أنت منعتني أتعلم، أنت وقفت بوجهي حطيت لي حواجز باطون إني ما أتعلم. أنا معي دليل والله شاهد، لك الله شاهد، اللهم أشهد، اللهم أشهد شو صار، والله شايفك يا وزير التربية. إيه، عم تظلم العالم، أنتم متكبرين، أنتم وزارة التربية أونسكو. التكبر ضد الثقافة. بحكيك ثقافة، أنا ما معي brevet، بس أنا دكتور علم نفس من الله، بلا علم من الله. الثقافة ضد التكبر، بس فت تكبر خلص. طلعت من مكتب الإعلام، طلعت من عندكم من وزارة التربية أونسكو على طرابلس، كنا عم نعمل امتحانات، كان معي مرافقينا، جيت بدي أحكي، أنا بحكي جريء من يوم يومي، وفي حدا معي بالصف كان عم يقدم عسكري، قال لي أنت رجل المهمات الصعبة، قلت له لا هيدا حقي يا أخي، ما حخاف من حقي بحياتي، لو بيكون بأمريكا أنا وبطلب حقي. إيه، قالوا لي اسكت المرافقين، سكت وعم حكيت، قلت بركي بيفهموا. بعد اسبوعين ثلاثة بيطلع النتائج، بيطلع عطوني راسب. إيه، انا بال 2022 رسبت على 10 علامات، هيدي هي، رسبت على 10 علامات، وهلا بال 2024 رسبت على 10 علامات. يعني هذا اكبر دليل انتم بالوزارة التربية اونسكو عم تشيلوا لي علاماتي، وعم تشيلوا علامات العلم، عم تشيلوا علامات، عم ترسبوا عالم، عم تنجحوا على كيفكم، عم ترسبوا على كيفكم عالم. انا متاكد، اللهم اشهد، الله شاهد. بال 2022 و 2024 برسب 10 علامات، لأن الاساتذة لبنان كلها ثلاث ارباعها بشمال بيعرفوني، الاساتذة هلا حافظيني اذا شافوني. بعت سيارتي ودفعت 3 سنين مصاري انا ادفع لهم استاذ خصوصي لاتعلم، يعني اكيد حاطلع الاول على لبنان اكيد. وعم تروحوا تسقطوني. إيه، كل مرة بترسبوني نفس العلامة على العربي 22 بال هيدي هي نفس العلامة على العربي 22. إيه، وبسنة 2022 من 3 سنين يعني، وهلا بال 2024 بعد نفس العلامة. مش معقول، في شيء مش مزبوط. وعلى ال math نفس الشيء. وعلامات نفس العلامات، في شي مش مزبوط. أنا بال math الأول، أنا مادة ال math كتير بحبها. أنا إذا بتسألوني شو دمي، دمي math، لأن مادة ال math، ال mathématiques هي مادة الحياة. يلا هيدي كلمة خبرة قوية حاحكيها. الحياة هي من ال math، من الحسابات، لولا الحسابات ما في شي يتصنع. عم تحطوا لي معدل على ال math. إيه. ومسابقة الفيزياء جبتوها ولا أصعب من هيك. مسابقة الفيزياء هيدي هي، ها هيدي هيدا ال exercice ما في أصعب منه. حتى الأستاذ فيزيائك وكذا أستاذ قالوا لي كثير صعبة، قالوا لي وهودي أساتذة اختصاص وبعرفهم أنا عم يحكوني صح. هيدا هي. ال alternatives sinusoïdales ما جبتوا منه شيء. الميكانيك ما جبتوا منه ولا سؤال ميكانيك. أنا ميكانيك حافظ وبصم. ال alternatives sinusoïdales حافظ وبصم. جبتوا هيدا ال ressort، هيدا آخر سنة حطيتوه وجبتوه فورا، وهيدا آخر سنة حطيتوه وجبتوه فورا. يعني آخر نزلت على وزارة التربية أونسكو عم بحكي معهم، قال لي نحن عم نرجع كل المنهج. انت ما بيحق لك، انت ما بيحق لك، والله حيحاسبك فيها انك ما فيك ترجعي كل المنهج، ولبنان بعده عم ينهار لورا، وفي ناس ما معها حتى استاذ تدرس. لك لا، انا بحكيكي عقل. اذا انت بدك تقومي تظلمي العالم مش على كيفك، ما فيك تظلمي. لبنان في عالم ما معها تدرس، في ناس ما معها تاكل، بدك ترجعي المنهج. يعني اللي معه مصاري بيتعلم واللي ما معه مصاري بتقولوا له، العالم كلها عرفتها هي الكلمة عم تقولها، ليه انت ممنوع تتعلم؟ كيف بدك ترجعي كل المنهج والبلد منهار؟ بكل دول العالم وبكل دول العربية بكل بيشوفوا البلد شو وضع اقتصاده، شو معوشات العالم، بيحطوا مسابقات، بيحطوا الدروس مش على كيفهم، بيحطوا الدروس تساوي معاش الواحد، الدروس ونسبة الصعوبة بالعلم. كيف رجعت كل المنهج ب 2024؟ هيدي انتو رجعتوا المنهج كله. كيف رجعتوا المنهج كله وفي ناس ما معها تدفع للاستاذ تتعلم؟ هيدا اكيد حيسقط بالامتحان مثلا. بس لا، انا بعت سيارتي وانا بشتغل، صرت اشتغل بالليل وادرس بالنهار، ورحتوا كمان سقطوني. انا بالنسبة لإلي انا تعلمت وحفظت كتير ودفعت مصاري كتير، عندي اساتذة كلها حفظتني، عندي 100 استاذ، 100 استاذ عندي بيعرفوني، ورحتوا سقطوني ظلما وعدوانا. الله شايفكم، وانا فيني اقول بشر الظالم بالظلم. الحمد لله الله حرمكم وزارة التربية، والله حرمكم لبنان، وإن شاء الله بحياة عمره لبنان ما يصير بلد بقى، وإن شاء الله ما يجي رئيس جمهورية بحياته أبدا، والله يحرمكم إياه لهالبلد. ما عاد عندي خوف إلا من الله. خربتوا لي مستقبلي، خربتوا لي حياتي. لك أنا راسي علمي، أنا راسي علمي، أنا واثق بنفسي، هيدي حقيقة. أنت يا وزير التربية بدك تقول لي ممنوع تتعلم، بدك تحرمني أتعلم؟ إذا الله كاتب لي أتعلم وكفي وصير مهندس أو شيء، ما حفيك توقفوا بوجهه أنت يا وزير التربية ولا أي وزير بالعالم. رحتوا ترسبوني قصدا، قصدا عم ترسبوا العالم هيك على كيفكم. في كتير عالم شفتها باليونسكو وزارة التربية يفوتوا يجوا عند الوزير يفوتوا بالسر، أو عند المدير العام يفوتوا بالسر. الله أعلم شو يصير. لا أنا بحكي بس شفته عيني، بس الله أعلم شو يصير. بس مثل ما عم بسمع السمع ما شفته بعيني، يعني إنه في ناس بتدفع وبيعطوها الشهادة وبتخلص. أنا شو بدي بالقصة كلها، كلها شو بدي فيها؟ أنا اللي بدي إنه أنتوا بس الغني عم تقولوا له يتعلم، الفقير ممنوع يتعلم، أنتوا منعتوه. إيه؟ الله عم يحاسب، الله موجود. شفتوا شو عم يصير بلبنان هلا؟ شفتوا شو عم بيصير بلبنان؟ إسرائيل ما من 2006 ل 2024 إسرائيل ما ضربت رصاصة على لبنان. من 2006 لهلا ما ضربت رصاصة على لبنان. بس انتو كوزراء ومجلس وزراء هيك بلبنان كأنتو ظالمين، انتو عملتوا اجرام بحقي، انتو اجرمتوا بحقي. إيه شي طبيعي يجيكن حزب الله، شي طبيعي. انا بكرهه لحزب الله، انا علنا ومش خايف من شي، انا بكرهه لحزب الله وما بحبه، ما عندي خوف من شي انا ابدا، محرم الخوف. انا بكرهه للحزب الله، ما بحبه لانه ظالم. بس انتو كظلام كمان شي طبيعي يجيكن حزب الله ينهيلكن البلد بالمرة. راح واخذ البلد معه بالمرة، اخذوا معه. لبنان بده سنين ليرجع، مش على كيف حدا، شي مبين، شي مبين مبين. ايه انتو يا ظالمين يا وزارة التربية، وانتو متكبرين عم ترجع المنهج. المدام بتقلي عم ترجع المنهج، عم ترجع المنهج يا مدام، الله يحرمك علم ابنك يا مدام. كيف بدك ترجع المنهج والبلد منهار، في ناس ما تاكل؟ انه كيف كيف بنحكي بالعقل؟ انا بحكيكي بالعقل يا ظالمين انتو. الله يحرمكن اياها لوزارة التربية يا رب نهائيا، الله يحرمكن اياها لهالبلد. انا هيدا حقي وفيني احكي حقي، وصار الوقت احكي. عمري 27 سنة، بدي عجل خلص جامعة واتجوز. أنا بشرع الله، بشرع الله والأديان كله بدين المسيحي والإسلام بحق لي اتجوز بهيدا العمر، ولا بدي اروح التهي، بدي اروح ضيعوا لي وقتي 4 سنين على امتحان brevet، 4 سنين. لك أنا بقفلها للامتحان مسابقات، أنا التاريخ مقفلها، مادة التاريخ مقفلها 20 على 20. التاريخ، الفيزياء بال 2022 جايب عليها 6، بال 2025 جايب عليها 5. كيف زبطت معكم الفيزياء؟ كيف زبطت معكم؟ يعني من سنتين، من 3 سنين جايب أكتر من هلا. انتو عم تغشوا وانتو عم تزوروا، الله شايف ايديكم كيف عم تزور، عم تحاربوني بالقلم. انتو يا وزارة التربية واليونسكو وزير التربية عم تحاربوني بالقلم. لك انتو مش اذكى من المسلم، انا مسلم ملتزم بدين الاسلام صح، انا ما حدا فيه يضحك علي بالعالم كله. عم تحاربوني بالقلم، عم تلعبوها بالقلم من هيدا. لك الله فضحكم والله بده يكشفكم، وانا فضحتكم وكشفتكم من الاخر. هيدي حقيقتكم، هيدي حقيقة. بدك تحاربوني بالقلم، عم تلعبوها ذكية. ما فيك انت تذاكوا علي، انتو انت يا وزير التربية ما فيك تتذاكى علي، ما بيطلع لك معي بالذكاء. ما لازم صيد بنفسي، بس عندنا بلبنان الواحد مجبور يصيد بنفسه اجباري لحتى العالم تفهم عليه. عرفتوا؟ انتو ظالمين، وبش انا فيني اقول وبشر الظالم بالظلم. الله بيحاسب الاسرائيلي والمسيحي والمسلم، الله بيحاسب اي حدا اذا ظلم. اذا انت بده يكون ظالم الله بيحاسب اي حدا، مين ما بيكون يكون ما بده يظلم الله بيحاسبه. والله قايلها فينا نقولها، بشروا بالظلم للظالم. خربتوا لي حياتي، الله يحرق قلبك يا وزير التربية مثل ما حرقت قلبي. وهيدا الشعب اللي عم يطلب بده يعلم اولاده، وقت اللي انتخبته وانتخبتوا ضدي، انا ما انتخبت حدا والعالم كلها شايفه. ما قلتوا انتوا حرمتوني علم، انتوا جبتوا لي وزير ظالم، انتوا يا عم كنت تعلموا اولادكم مدارس، الله يحرمكم اياها والله حرمكم اياها. ما بتسألوا نفسكم ليه؟ الله عطى عقل لتشغلوه، الله ميز الانسان عن الحيوان بعقله ليشغله. انتخبته كلكم، شفتكم شوفت ومنعتوني اتعلم، انتخبتوا ضدي. شفت بالمدارس، شفت العالم كلها عم تنتخب، 90% من شعب لبناني شفتوا مدارس عم ينتخب، شفتوا بعيني الله شاهد. بعد اللي انتخبتوا انتوا قتلتوا لي مستقبلي، قتلتوا لي حياتي. انا ما بنتخب امي، انا امي ما بنتخبها اذا بدها تفوت على كرة السياسة، ما بنتخبها. انا ما عندي خوف الا من الله اللي خلقني، بس احكي حقي حقي. رحتوا انتخبتوا، هلا الله حرمكم العلم مثل ما حرمتوني العلم 4 سنين، سبحانك الله حرم ولادكم العلم والدراسة. تحملوا ظلم اذا فيكم تتحملوا، ذوقوا طعمة الظلم، ذوقوها ذوقوها. ايه ما بدكم حدا يتعلم غيركم يا وزير التربية يا عباس الحلبي، ما بدك حدا غيرك يتعلم. ايه انا حكفي علمي لو شو ما صار يصير، الله معي، الله معي. من انت؟ الله معي يا وزير التربية، انت من؟ انت ولا شيء قدام الله. باستراليا جدي باستراليا له 40 سنة مجنس، جدي معه جنسية، دق لي من استراليا حد منه وزير التربية في بالسوبر ماركت، معه عربية عم يشتري اغراض مثله مثله. والوزير باستراليا بيفوت على السوبر ماركت مثل اي مواطن، مثله ما حدا بيعرفه. وما عرفوا انه وزير، اجى رفيقه لجدي خبره هيدا وزير، ما عرفوا والله هيدي استراليا. انا نزلت على اونسكو بدي اشوف الوزير 4 سنين، يا وزير عم اقدم لك طلبات بدي اشوفك مقابله 4 سنين، ضميرك ما حركك وقال لك انه هالتلميذ بده شيء منك، هالتلميذ مظلوم محروق ايامه منك بسببك انت منك والمدير العام تبعك. ما خلتني اشوف، ما حدا خلاني اشوف الوزير ولا 5 دقايق. لا لا، الانبياء العالم شافتها، النبي محمد العالم شافته، المسيح العالم شافته قديما قديما. من انت يا وزير التربية حتى ما تحرم تمنعني فوت لعندك واحكي لك القصة وانت معك خبر؟ انت ظالم، انت بتعرف، انت بتعرف انت ظالم. ما انت عم تلعبوها عنصرية عنصرية، المسابقات اخر اجت عنصرية وعم تحاربونا بالقلم. وهيدي علنا من هيدا الفيديو حيوصل لروسيا اليوم ولاستراليا عن جد اليوم هيدا الفيديو. يلا على بكره اعملوا لي فيلم وتهمه وركبوا لي تهمه وبعثوا لي دورية مخابرات علي لاني تلميذ مجتهد الاول وعم بطلب علم، انا عم بطلب علم. يلا على بكره ركبوا لي شي فيلم، انا ما علي، انا سجلي ابيض، سجل عدلي ابيض، ابيض طهر عندي سجل عدلي عندي. اي على بكره ركبوا لي فيلم شغلتكم ودول العالم تعرفكم تعملوا افلام واتهامات وتبعتوها بعتوها علي. ما بخاف انا الا من الله اللي خلقني، لاني عم بحكي حقي وبس. والله لا يسامحكم، الله ينتقم منكم يا مجلس الوزراء بلبنان، يا وزير التربية، بكل صلاة بدي داعي عليكم، هيدا حقي. عم تمنعني اتعلم؟ الله قال اتوا العلم ولو بالصين. الله الله امرني اتعلم، منك انت يا وزير التربية لتمنعني. مين؟ هيدي حقيقة، هيدا الفيديو حقيقة، هيدا حقيقة، الله ألهمني فيه، هيدا الله ألهمني بهيدا الفيديو احكيه. وانا كنت عم بحاول اعمل لهويتي قيمة، هويتي اللبنانية، انا لبناني الاصل، بس لقيت 90% شعب لبناني ما بده هويته وما بده يعمل قيمة لهويته. انا حاطلع كفي علمي برا، انا حكفي علمي برا، من ما بكره دول العالم تقول لك انا بلبنان تخرجت، حاطلع كفي علمي برا. ما بدي بلبنان اتعلم. انتو ضد الثقافة، انتو وزارة التربية ووزير التربية ومجلس الوزراء، انتو ضد الثقافة، انتو ضد العلم، انتو ضده.